شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الكريم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كثيرا ما يسأل البعض عن هذا الحكم في الصيام في نهار رمضان، والسؤال هو: هل الشخير وكلمة المكونة من 3 حروف الألف والحاء والهاء، فهل هذه الكلمة إذا قيلت في نهار رمضان، وهل الشخير إذا قيل من صائم في نهار رمضان، فهل هو يبطل الصوم؟ ويشيع بين الناس أن الشخير يبطل الوضوء ويبطل الصلاة، وأن الشخير ينجس الفم 40 يوما. فهل هذا الكلام صحيح أم هذا الكلام باطل وليس من الإسلام في شيء؟ قبل الإجابة على هذا السؤال، وحكم الوضوء والصلاة والصوم وحكم طهارة الفم ونجاسته، نعرف بعض الأشياء. بالنسبة إلى هذا الشخير، فهو صوت يخرج من الحلق أو الفم، وهو اعتراض يصدر من بعض الناس، وهو ليس وليدة عصرنا الحالي، بل كان يفعل قديما، وهو من خوارم المروءة، سواء كان الشخير أو سواء كانت الكلمة المكونة من 3 حروف الألف والحاء والهاء، فكل ذلك من خوارم المروءة. أهل المروءة وأهل التقوى وأهل الصلاح لا يفعلون ذلك ولا يقولون ذلك. أهل القرآن وأهل الصلاة لا يفعلون ذلك ولا يقولون ذلك، وليست من أقوالهم وأفعالهم وعاداتهم. لماذا؟ لأنه فعل منهي عنه. الشخير وهذه الكلمة المكونة من 3 حروف الألف والحاء والهاء منهي عنه في أدب القرآن، لأن الشخير به علو الصوت، وقال الله سبحانه وتعالى: واغضض من صوتك، ولا يفعله إلا من قل أدبه. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم. فاللي بيفعل الأفعال دي فبيتشبه بناس مش كويسة، فيكون منهم إن تشبه بأفعالهم وأقوالهم. بل إن من الآثار أن من تشبه بالصالحين أكرم بهم. يبقى احنا نتشبه بالصالحين، نتشبه بسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، مهما ضاق بنا ومهما كنا في غضب لا نفعل الأخلاق السيئة، ولا نفعل الأخلاق التي يفعلها أهل الفسق، ولا نفعل ونقول الأقوال التي يقولها أهل الفسق، ولكن نحلم ونمسك من غضبنا، ونتذكر قول الله: والكاظمين الغيظ. فهل الشخير والكلمة المكونة من 3 حروف الألف والحاء والهاء
تبطل الصوم إنها لا تبطل الصوم، فالصوم صحيح، وعلينا أن نفرق بين صحة الصوم وقبول الصوم. الصوم صحيح، ولكن هل الصوم مقبول أم لا الله أعلم به. الدرجات بتاعته قلت. هل من فعل الشخير وهو صائم أو قال هذه الكلمة المكونة من 3 حروف له أجر أم لا الله أعلم به. هل أخذ أجر قليل الله أعلم به. فهي تنقص من ثواب الصوم، فالصوم صحيح وليس عليه قضاء صوم، وهو لم ينتقض وضوءه ولم تبطل صلاته ولم يتنجس الفم بهذه الفعلة أو بهذه الكلمة التي تقال. فكل ما قيل بأن الصوم يبطل أو الوضوء ينتقض أو الصلاة تبطل أو أن الفم يتنجس 40 يوم بالشخير أو بهذه الكلمة المكونة من 3 حروف الألف والحاء والهاء، كل ما قيل من ذلك ليس في الإسلام وهو كلام باطل. صل على محمد، صل على محمد، وإنما ينقص الأجر وليس عليه قضاء. فليتذكر من فعل هذه الفعلة أو من قال هذه الكلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رب صائم ليس من صيامه إلا الجوع والعطش. فعلينا أن نفرق بين صحة الصوم وبين قبول الصوم. الصوم صحيح وليس عليه قضاء، والصلاة صحيحة، والوضوء كذلك لم ينتقض، والصلاة لم تبطل، فكل ذلك صحيح، ولكن هل يقبل منه أو لا؟ هل يأخذ بعض أجر أم لا؟ وعلينا أيضا أن نفرق بين من يصدر منه شخير وهو نائم وبين من يتعمده. فمن صدر منه شخير وهو نائم فلا شيء عليه، لأنه لا تكليف في النوم، فالقلم يرفع عن النائم حتى يستيقظ. ولكن إن كان هذا بمرض، إن كان الشخير بمرض وهو نائم، فعليه أن يعالج نفسه، وخاصة إن كان هناك من يتضرر منه. فمن كان نائما وصدر منه هذا الصوت، صوت الشخير، فلا شيء عليه ولا حرج عليه ولا إثم عليه. أما إن كان في يقظة ومتعمد فكل ما فيه بأنه ينقص من درجات الثواب عند الله سبحانه وتعالى. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتقبل الله منا جميعا الصالحات. عبادة وصيام فدموعنا بخدودنا